من اول سيشن كنت حاسه ان انا متوتره وكنت مكسوفه ان انا اتكلم. بس اتعودت أوي ان انا اتكلم مع ناس غريبه، وبقيت ان احنا اصحاب، وبحب ان انا اتعرف على الناس اكتر. وحاجه ان انا ببقى لما بمسك الموبايل ومبعملش حاجه وماما تاخد مني الموبايل بتبقى حاجه ممله. فانا عجبني في السيشن ده ان انا بقعد كده اعمل حاجه بدل ان انا افضل قاعده زهقانه كده. انا دخلت حاجات قبل كده زي دي، بس ما حسيتش ان هي للدرجة دي ممتعة. انا في الاول لما ماما قالت لي ان هي ساعتين قلت ساعتين ليه، بس انا دلوقتي حسيتهم 15 دقيقة بس. اتبسطت جدا، ويعني أنا كنت يعني الصراحة يعني كنت فاكرة إن يعني هتبقي مش شريرة، بس هي طلعتي طيبة أوي. عجبني إن احنا يعني قعدنا نشارك مع بعض ونتكلم، نتعرف على بعض كلنا. مس كان حلو انه انا مش دائما بالعاده انه احيانا بطلع من الحصه او بزهق، بس انه حسيت انه كلنا تفاعلنا مع بعض، وحسيت انه افكاري بلشت تطلع وبتعمق فيها اكثر، انه بتعرف كمان باخذ افكار من غيري مو بس. انبسطت ويعني اكتشفت ان انا عندي افكار حلوه، تعرفت على اصحاب جديده. عجبني إن احنا طلعنا اللي جوانا واتكلمنا وتعرفت على ناس كتير. عجبني. عملنا نشاطات، تعرفت على نفسي أكتر. أنا فعلا اتبسطت بالحصة دي، كانت حلوة. واللوز اللي كان في الأول خلاني أشغل دماغي شوية، وكان يعني ممتع قوي الحصة دي. كنا نقدر يعني نطلع أفكارنا ونشارك في حاجات كتيرة. إن أنا عرفت شخصيتي إيه، وشفت ناس كيوت وأمورة هنا جدا، وأولهم أنت يا مس طبعا.